النهاردة الحمد لله عملت رقبة ازاز على حوض السمك وسديت كل أماكن التسريب بوش محارة ناعمة، وفوقيهم استخدمت العازل الأسمنتي ده ومليته مية علشان نشوف هل في تسريب ولا لأ. كتير من أصدقائنا سألوا ليه ما نعملش الحوض ده زي التاني على شكل حفرة في الأرض ونعزله بالمشمع، وبكده نكون وفرنا كل التعب ده وفي نفس الوقت التكلفة هتبقى أقل بكتير. وده حقيقي فعلا لأن الحوض التاني مساحته 5 أضعاف ده، 60 متر مكعب، وخد من اللودر ساعتين بالظبط ب1000 جنيه. ولو استخدمنا المشمع الرديء ده هنقول 1500، ولو استخدمنا بانر الإعلانات كان هيكلف 3500. فالتكلفة الإجمالية مش هتعدي 5000 جنيه أو $100. لكن أكبر مشكلة في الأحواض اللي تحت مستوى سطح الأرض في التنظيف وصرف الفضلات. كل ما بحتاج أنضف الحوض، وده المفروض يحصل بشكل دوري، بنستخدم الموتور الغاطس، وده مشكلته إنه تكلفته عالية زائد إن هو بيستهلك كهربا كتير. وفي نفس الوقت لو مش مصممين غرفة للصرف بتتجمع فيها الفضلات، حتى لو استخدمنا موتور غاطس مبيطلعش كل الفضلات وبيفضل برضو جزء مش نضيف. لكن لو الحوض فوق مستوى سطح الأرض بنعمل ميول ناحية ماسورة الصرف، وكل ما نحتاج ننضف الحوض ببساطة جدا بنفتح محبس الصرف والمية بتنزل بفعل الجاذبية. ولكن يبقى السؤال، هل المشكلة دي بس تستحق كل هذا العناء؟ أعتقد إن الإجابة عشان كده كل المزارع المتخصصة بيعملوا الأحواض مبنية فوق سطح الأرض. لكن في حالتنا إحنا كان الهدف الأساسي هو تعلم كل الأنشطة المرتبطة ببناء الحوض والمحارة والعزل، لأني محتاج أتعلم الأنشطة دي وما كانش فيه فرصة أفضل من كده. لو بغض النظر إن الحوض نفسه أسد مهمة، يعني لو مش مهتمين نربي فيه سمك أو حتى مش هنستخدمه الاستخدامات التانية اللي هنستكشفها مع بعض إن شاء الله، ممكن ببساطة جدا نستخدمه كخزان لمياه الشرب. خزان زي ده ممكن إن شاء الله يشيل 12,000 لتر، وتكلفته كانت أقل بكتير من سعر الخزانات الجاهزة. ده على حد علمي طبعا، يعني لو حد يعرف أسعار كويسة لخزانات المياه في الساعة دي ياريت يشاركها معانا. قبل ما ادهن العزل الأسمنتي عملت وش من المحارة الناعمة. في كتير من أصدقائنا أكدوا لنا إنه قد يكون كافي إننا ندهن أكتر من وش من المحارة الناعمة، ويفضل لو خلطناها بإيدي بوند. واللي فهمته إن الإيدي بوند ده مادة مطاطية ليها أكتر من وظيفة. أولا بتساعد إن الطبقة الجديدة تلزق في الطبقة القديمة الموجودة. تاني حاجة لاحظت إنها بتساعد على تماسك طبقة الأسمنت الجديدة في نفسها. وفي نفس الوقت مفترض إنها بتسد المسامات لحد كبير. بس في كتير من المختصين طبعا بيقولوا إن الطبقة دي مش كافية ولازم نستخدم العزل الأسمنتي فوق طبقة المونة. بعد كده عملت اللي بيسموه رقبة إزازة أو منحنى عند نقط التقاء الجدار بالأرضية. واللي فهمته إن المنطقة دي بتبقى نقطة ضعف الحوض كله والتسريب كله بيبقى منها. وما بيفضلوش إن التقاء الجدار بالأرضية يكون بزاوية 90 درجة، ولكن بيعملوا منحنى بزاوية 45 علشان يقللوا ضغط المية على النقطة دي، وإنه بكده هيقلل احتمالية تمزق طبقة العازل اللي هندهنها وهيطول من العمر الافتراضي للحوض. بعد ما نشفت تاني يوم بدأت في خلط العازل الأسمنتي. هو بيجي شكارة أسمنت معدل بالبوليمر، مش فاهم ده المفروض معناه ايه، ومعاها جيركن مادة مطاطية برضو. سبحان الله شكلها وريحتها زي الايدي بوند، بس من المفترض انها مش ايدي بوند. لو في حد من اصدقائنا المختصين يوضح لنا الفرق ما بينهم. المهم بنخلط المادتين مع بعض وبتعمل طبقة شبه المونة بس متماسكة أكتر، كان ملمسها مختلف عن طبقة الأسمنت العادية. الشكارة والجيركن دول كان سعرهم 750 جنيه. والحمد لله كفوا جدار الحوض طبقتين فوق بعض. والسؤال هنا يا ترى، هل بعد ما اتعلمنا طريقة البنى والمحارة والعزل، هل لو ربنا كرم إن شاء الله في المستقبل موارد، هل ممكن ناخد هذه التجربة من جديد ونبني حوض لوحدنا تاني من الصفر؟ مش عارف، ما اعتقدش، بس خلينا نشوف كده، ربنا يسهل الحال هنعمل ايه ان شاء الله.